السلام عليكم عمي. لنا 34 مخلف. استوى الطيور قاعدة صارت 10 أيام تقريبا. 34 مخلف بها 12 مشرول و22 حافي. قدامكم الطيور عمي. طيور تطير بالنداء ورا المعارض الجديدة. اللي يريدها راح اخلي رقمه يبي خير ويتدلل. على 30 الطيور اريدها عمي. بها من ضمن المشرورات 4 مشعاچيل. هذا واحد وهذا واحد وهذا واحد وهذا واحد. شوفوا عما قدامكم الطيور. صور لكم اياها تك تك. هاي قدامكم عم الطيور، اللي يريدها بيخروا الدراحة خلي رقم.